من بعد عيش الرغد شوف شو صار فينا، أندال صارت بشر تحط العلل فينا. أيام كانت حرق وتضلل فينا يا باي. عند المصالح تلاقيهم كلام حلو، تبقى الورد، تبقى ورد، تبقى شهد، تبقى الجميل الحلو. يوم انتهوا منك يا صاحبي عن عشرتك حلو، احذر اخي منهم يصير فيك مثل ما صار فينا يا باي.